بندقية هجومية تاور 1-8 تم تحسين شركة إلمات بناء على البندقية تاور 1-5 في عام 1963. إنه ينتمي إلى بندقية هجومية تعمل بالهواء المضغوط مع مجلة واحدة. مواصفات الذخيرة هي ذخيرة 5.56 ملم من معيار الناتو، بعقب تاور 1-8 ممتد بطول 940 ملم، بعقب قابلة للطي 738 ملم. يزن البندقية بالكامل 3.2 كيلو جراما. طول السبطنة 464 ملم. سعة المخزن 20 أو 30 أو 40 طلقة. معدل إطلاق النار 800 طلقة دقيقة. على الرغم من أن بندقية هجومية تاور 1-8 لم يتم استخدامها كبندقية قياسية من قبل أي دولة، ولكنها أثرت على العديد من الأسلحة اللاحقة، بما في ذلك بندقية معركة تايوان T65 وبنادق بريطانية من طراز إس-80 وتساور 8-8 وسلسلة HKG 3.6 في المانيا، معروف أيضاً باستخدامه من قبل الجيش الجمهوري لأيرلندا الشمالية، وحصلت على لقب ذي ويدوميتر في وقت مبكر من عام 1957. بدأ يبحث الجيش الأمريكي مشتق على بندقية صغيرة العيار عالية السرعة، بعد أن اعتمد عيار 7.62 ملم M14 أي مشروع سالفو في ذلك الوقت. وقبلت الشركتان إلمات ووينشستر على تكليف تصميم مسدساً نموذجياً لبندقية نيران ذات معدل عال 5.56 ملم. في ذلك الوقت اقترحت بندقية تاور 1-5 نسخة مخفضة من عيار 7.62 ملم تاور 1-0. نسخت وينشستر نموذج أولي كاربين صممه كاربين ويليام، لأن الجيش في ذلك الوقت بشكل عام لم يرى تاور 1-5 ذو عيار صغير جيد. لذلك أثناء الاختبار طويل المدى لتاور 1-5 من قبل الجيش الأمريكي، صاحب العمل فارتشايلد الذي اختارت إلمات اختار التخلي عن هذا التصميم. تم بيع حقوق الإنتاج لتاور 1-5 إلى كلت. في الوقت نفسه سمح إلمات ينفصل كشركة مستقلة، والسماح لأصحاب الأعمال الجدد بشراء جميع التصميمات باستثناء تاور 1-0 وتاور 1-5، لكنها كانت غير متوقعة. اختار الجيش الأمريكي أخيراً تاور 1-5 كمعدات قياسية، ولكن في هذا الوقت باعت إلمات تاور 1-5، لذلك لا ربح من ذلك. وهذا تاور 1-5 هو أحدث بندقية M16 للجيش الأمريكي منذ أن تم بيع تصميمات تاور 1-0 وتاور 1-5 مسبقاً. لذلك لم يعد بإمكان إلمات استخدام أنظمة الهواء المضغوط ذات الحقن المباشر. في وقت لاحق بدأت إلمات بتصميم طراز اتخاذ بندقية مع محرك مكبس قصير السكتة الدماغية. هذا هو بندقية هجومية تاور 1-6. ومع ذلك لأنه لم يتم التعرف على البندقية عالية السرعة من العيار الصغير في ذلك الوقت، لا تزال بندقية تاور 1-6 تستخدم عيار 7.62 ملم. في وقت لاحق بعد أن بدأ الجيش الأمريكي في استخدام عيار 5.56 ملم تاور 1-5، بدأ إلمات أيضاً في البحث عن تصميم يمكنه منافسة تاور 1-5. لذلك بدأ البحث في تخفيض عيار تاور 1-6. تم تسمية التصميم الناتج ببندقية هجومية تاور 1-8. يختلف هيكل بندقية تاور 1-8 تماماً عن تاور 1-5 التقليدي، على الرغم من اعتمادها أيضاً عملية نقل الغاز للبندقية شبه الأوتوماتيكية SVT 4.0 المعدلة، ولكن تاور 1-8 عبارة عن أسطوانة غاز لتقبل الغاز ثم دفع قضيب التوصيل، دفع المزلاج للخلف لإكمال فتح المزلاج، برنامج عمل الإخراج وإعادة التحميل. هذا الهيكل مشابه لبندقية M14. مخزن بندقية تاور 1-8 تشبه مخزن بندقية تاور 1-5، ومع ذلك لا يتم إزالة جانب واحد من جزء جاحظ عالي المخزن. على الجانب الآخر هو إضافة الأخديد، لذا فإن المخزنين ليس متطابقتين. راجعت مجموعة ذراع الارتداد تصميم ذراع الارتداد المزدوج لبندقية رشاش M3، ركبوا خلف جسم البندقية وتستخدم لإصلاح واقي اليد العلوي. في وقت لاحق هذا هيكل نقل مكبس قصير الشوط مدمج ببندقية T65 التايوانية.
وتم تطبيقه على التطوير اللاحق للبنادق ذات العيار الصغير. أكبر ميزة لهذا الهيكل هي أن عند استخدام ذخيرة رخيصة ذات تكوين رديء يمكن تأخير أو تجنيب جزئياً رواسب كربونية شديدة تشكلت في التصميم. بالإضافة إلى ذلك يمكنها حماية زيت التشحيم الخاص بالترباس ليس بسبب تطاير الحرارة المرتفع، وذلك للحفاظ على تأثير التشحيم المناسب. لذلك تم استخدام هذا النظام كمرجع من قبل العديد من البلدان. بنادق من سلسلة ياور 1-5 السابقة جميعها تستخدم الحقن المباشر للغاز، غاز عالي الضغط لذخيرة من أنبوب رفيع من الفولاذ المقاوم للصدأ ينتقل إلى قبول فوهات الهواء الذي عالي قاعدة الترباس، ثم دفع البندقية للارتداد. ولكن في هذه المرحلة إذا استخدمت ذخيرة ذات التكوين السيء من السهل تسبب ترسب الكربون وتكوين الطمي عند قبول فوهات الهواء وعروات قفل الترباس على شكل تروس وغلاف المخزن وغيرها. عندما يكون السلاح الناري حوالي 7000 طلقة سيكون هناك موقف يتعطل فيه الترباس. إذا حدث هذا النوع من الفشل في ساحة المعركة ستكون قاتلة للجنود. تصميم مسبق ياور 1-5 يجسد فيه المواد الرئيسية المستخدمة هي مطروقات سبائك الألومنيوم المستخدمة في صناعة الطائرات. في المقابل فإن ياور 1-8 مصنوعة من الفولاذ المختوم، ومع ذلك فإن الألواح الفولاذية المختومة أرخص بكثير من مطروقات سبائك الألومنيوم. لذلك فإن سعر ياور 1-8 أرخص من سعر ياور 1-5. إذا كانت تشتري بكميات كبيرة فهناك ميزة السعر، ومتطلبات الإنتاج لتزوير سبائك الألومنيوم عالية. الألواح الفولاذية المختومة أبسط بكثير، لذلك هناك ميزة كبيرة في البلدان التي لا تملك القدرة على إنتاج ياور 1-5. بعد تصميم المات بنجاح لياور 1-8 تنتج بكميات صغيرة. في الوقت نفسه تعمل أيضاً على تعزيز المبيعات للجيش الأمريكي. تأمل في استبدال M16 ياور 1-5 في الجيش. في عام 1964 بدأت رابطة مشاة الجيش الأمريكي اختبار البندقية. شاركت عدة بنادق بما في ذلك ياور 1-8 في الاختبار، ومع ذلك يظهر تقرير الاختبار على الرغم من أن ياور 1-8 لديه بعض الإمكانات، ولكن لا يزال هناك العديد من العيوب التي تحتاج إلى تحسين. عادت بندقية ياور 1-8 المحسنة للاختبار مرة أخرى، ومع ذلك تم الكشف عن ناقصين و16 عيباً في هذه المرة. الناقصان تشمل عدم متانة المطرقة، تفتقر لحام مقبض السحب إلى المتانة، تم تضمين 16 عيباً في المسط، عدم وجود المتانة في التصميم بما في ذلك أجزاء متعددة من الرؤية. ليس فقط هذا، تظهر نتائج الاختبار أن ياور 1-8 في السلامة والجودة. التوازن خلف بندقية M16E1. بعد هذا الاختبار علامات تحسن مرة أخرى. أيضاً الاختبار الأخير لياور 1-8 يحتوي هذا الاختبار على 27 معياراً. وصلت ياور 1-8 إلى 17 فقط في الاختبار، وفي الاختبار وجد أنه عند إطلاق أكثر من 8000 طلقة تعرض المقبض والمطرقة وما إلى ذلك لأضرار بالغة. وما زال عيب التأمين السابق. تعديل اتجاه المسطرة ليس واضحاً بدرجة كافية. تعرض النازع لأضرار جسيمة بعد 5000 طلقة من التصميم. الأكثر دموية. معدل فشل ياور 1-8 هو 3 نقطة، M16E1 2 نقطة. عند الاختبار في درجات حرارة قصوى أطلق السلاحان الناريان ما مجموعه 9000 طلقة. حدث فشل 11 في M16E1. ياور 1-8 يصل إلى 112 مرة. الاستنتاج المشترك لهذه الاختبارات الثلاثة هو أن على الرغم من أن ياور 1-8 لديه بعض الإمكانات، ولكن قبل الاختبار لا تزال بحاجة إلى مزيد من التحسين. ياور 1-8 هو فشل كامل بعد 3 اختبارات. لا يمكن إلا أن يقال أن المستقبل قاتم. لذلك على الرغم من أن ياور 1-8 تم تصميمه، لكنها لا تستخدم على نطاق واسع من قبل أي جيش. في وقت لاحق رخصت مصنع كوستيماس إنتاج النسخة شبه الآلية من ياور 1-8. يعرف أيضاً باسم ياور 1-8-0. ينتمي إلى البندقية المدنية.
AR 180 في كوستا ميسا. كانت أول بندقية عسكرية نصف آلية، واستخدمت على نطاق واسع في الولايات المتحدة. صناعات تويوهو في اليابان من عام 1972 إلى عام 1974. إنتاج AR 180 ومع ذلك تم حظره لاحقاً من الإنتاج في اليابان. آخر شركة بريطانية من شركة ستيرلينغ أرمنت حصلت على حقوق إنتاج AR 180 يعود مرة أخرى، لكنها لم تحقق نتائج مبيعات مثالية. مواجهة ركود الإنتاج. الشيء الوحيد الذي يجعل AR 180 مشهوراً في العالم هو جيش أيرلندا الشمالية المؤقت في السبعينيات. يزعم أنهم اشتروا سراً من الولايات المتحدة أكثر من AR 182 في القتال مع الجيش البريطاني، لدرجة أن AR 180 أصبح السلاح الأيقوني لجيش أيرلندا الشمالية في ذلك الوقت. أطلق عليها اسم ذي ويدومتر. في وقت لاحق استحوذت علمات على حقوق التصنيع لAR 180، بيعها ونقلها إلى شركة سينغي باورسيس. استقت الشركة لاحقا منتجات مثل عساور 88 وSAR 80. أنجح استخدام لنظام AR 180 هو بندقية HK G36. يمكن القول أن سلسلة G36 التي تم إنتاجها في التسعينيات أكثر بندقية عيار 5.56 ملم نجاحاً تجارياً بعد سلسلة AR من البنادق. حتى بندقية XM8 التي طورتها G36 انتهت تقريباً الهيمنة سلسلة بنادق AR M16 M4 في الجيش الأمريكي. في وقت لاحق اشتقت شركة G36HK من AR 180. يتم تعبئة دليل غاز المكبس القصير في بندقية M4. تم إطلاق HK 416. تحقيق نجاح كبير في السوق. بشكل عام، بندقية AR 180 هي بندقية هجومية رخيصة ورقيقة، وبندقية رخيصة الثمن اختارت البلدان التي لا تستطيع شراء أحدث البنادق الغربية بعالية التكلفة. لها إمكانات كبيرة في التجارة، ومع ذلك فهو مقيد بأساليب التسويق الخاصة بالعلمات. AR 180 لم يلمع حقا. إذن ما رأيك في المقارنة بين T65 المنتج في تايوان وAR 180؟ ما هي الترقيات هناك؟ وماذا عن تلك التخفيضات؟ هذه القضية تنتهي هنا. أراك المرة القادمة.